ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. نحن الآن في داخل جوا المويه بتاعت البحر الأحمر، نازلين بغرفة، ودي المخلوقات بتاعت ربنا سبحانه وتعالى أمامنا، كما قال الله جل وعلا: هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. ورسالتين بس. الرسالة الأولى دار رسالة للناس كافة للمشركين، الناس اللي ما آمنوا بالله عز وجل ولا وحدوا الله وأبوا إلا أن يشركوا معه آلهة أخرى بالباطل، عليهم كلهم يعاينوا الخلق بتاع ربنا ده، وده جزء بسيط جدا يسير من خلق الله عز وجل العظيم، ناهيك عن السماوات السبعة وبينهما والأراضين السبعة، وناهيك عن الجبال، وناهيك عن جميع المخلوقات. فلا يمكن لعاقل أن يشرك مع الله سبحانه وتعالى بعدما رأى هذا الخلق العظيم. والخالق لهذا الخلق العظيم هو المستحق للتوحيد وحده، كما قال الله جل وعلا: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ومعنى يعبدون يعني يوحدون. فالرسالة الأولى للمشركين واجب عليهم يوحدوا الله، دي رسالتنا لهم. الله هو الذي خلق هذه الأشياء، والأشياء اللي قدامنا دي ده جزء يسير من خلق الله سبحانه وتعالى. الرسالة الثانية للمسلمين بالذات مع الضائقة الاقتصادية الحاصلة في السودان وفي جميع العالم الإسلامي، إذا داير ربنا يوسع عليهم زي ما وسع على الأسماك دي وعلى المخلوقات اللي في أعماق المحيطات والبحار زي ما بنشاهد الآن، عليهم أن يوحدوا الله عز وجل ويتقوا الله، لأن ربنا قال: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. فالإنسان لما يتأمل كيف ربنا يرزق هذه الأسماك وهذه الحيوانات الغريبة في أعماق المحيطات والبحار، بيجيوا يقين وإيمان عالي إنه ربنا قادر إنه يرزقكم أنتم برضو كبشر ويحسن لكم وضعكم الاقتصادي. لكن المشكلة إنه البشر غالبهم إلا من رحم الله أبوا إلا أن يشركوا بالله وإلا أن يعصوا الله سبحانه وتعالى. وجونا ناس كلاب وناس ملاحدة لافين الأيامات دي من الملاحدة والملقطين ومن الشيوعيين ومن غيرهم، جو عشان يكفروا بالله ويعلموا الناس الكفر وينشروا الرذائل ويحاربوا الفضائل. فنحن بنقول لهم ربنا قادر عليكم. شوف قدرة ربنا دي كيف الآن، شوفوها كلها أمامكم، ده في داخل البحر الأحمر، ده أعماق البحر الأحمر. فالقادر على صنع هذه الأشياء قادر على الانتقام من هؤلاء الملاحدة والمشركين. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.